دعائے حل و مشکلات، ہر قسم کی مشکل کے لیے یہ دعا پڑھیں، انشاءاللہ ہر مشکل حل ہو جائے گی. یہ وظیفہ ہر خاص و عام کو پڑھنے کی اجازت ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان
سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر
ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح
ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات
التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بعلمه سبحان الذي لا ينبغي
التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات
التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات التامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه
سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي لبس العزة وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والمن سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد عزك وعرشك ومنتهى الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى
وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي لبس العزة وقال وقال به سبحان الذي تعطف بالمجد تعطف بالمجد وتكرم به سبحان الذي سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بعلمه سبحان الذي لا ينبغي التسبيح لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان سبحان ذي الفضل والمن سبحان سبحان ذي العزة والتكرم سبحان ذي الطول سبحان ذي الطول والحكم أسألك بمقاعد بمقاعد عزك وعرشك وعرشك ومطهر الرحمة من كتابك وباسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامات تامات التي لا يجاوز عن بر ولا فاجر أن تصلي على محمد على محمد وآل محمد.